عليكم صديقاتي اخواتي. مرحبا بكم في اول حصه ديال تعليم الصباغه على الثوب. اذا غنبدا معكم من الطريقه الابسط طريقه، حيت كاينين بزاف ديال التقنيات ديال الصباغه على الثوب. اذا نبدا معكم مع اللي سهله ونشوفوا بعدا المكونات اللي غادي تحتاجوا. تحتاجوا ثوب بطبيعه الحال، اي نوع من الثوب، ما يكونش هذاك ساتيني بزاف لان ما تتلصقش فيه الصباغه ديال الثوب مزيان. اي نوع بغيتو، ننصحكم بالنسبه للمبتدئات يبداو بشي ثوب ما يكونش غالي بزاف. غادي تحتاجوا واحد الكونتر بلاكي، سورتو هذا اللي كيكون فيه الجهه ملسه والجهه الحرشه. غادي نوريكم من بعد علاش الجهه الملسه علاش الجهه الحرشه. غنحتاجوا لواحد الموتيف اللي بغيتو نتوما، كتختاروا لي موتيف كاينين كيتباعوا وكاينين تقدروا تيليشارجيوهم من الانترنت. كديروا الموتيف، يعني مثلا بغيتو موتيف بابيون كديروا بابيون، موتيف بابيون كديروا فلور، كديروا تازرزيت. مثلا اختاريت لكم هذه تازرزيت رمز الانوثه الامازيغيه. غادي تحتاجوا تحتاجوا البابي كربون. هذا بابي كربون خاص ديال الثوب، كيتباع في الالوان، تيكون فيه الصفر الاحمر، كيكون حتى الابيض. هذا خاص تيكون ديال الثوب. الا ما لقيتوش تقدروا تاخذوا هذاك بابي كربون عادي، ولكن الاحسن تاخذوا الماركه اللي مزيانه بحال هذا، ما تيطبعش، تيكون ملس شويه، ما تيطبعش الثوب. هذا ايفيتي لان تيخلي طبايع على الثوب. وغتحتاجوا بطبيعه الحال الصباغه. كاينين انواع ديال الصبايغ، الثمن تيكون ابتداء من 20 درهم الفوق على حسب لي مارك. كاين مثلا هذا سو سوفت، كاين هذا بيبيو فيه جميع الالوان كتقدروا تلقاوهم. كاين هذا كذلك فران هذا فران بورجوا، لو فران بورجوا وي. ولكن هذا صراحه جربته في الصباغه ديال الثوب والصباغه ديال الدجاج وما عجبنيش بزاف. دغيا تيخسر بعدا الا تاكلتو عليه تيبدا ينشف. دونك انا الماركه اللي زوينه مزيانه هادو مده وهما عندي ما وقع ليهم والو، بقاو كيما هما. دونك هما بيبيو. كاينين ماركات اخرين نتوما كتشوفوا على حساب شنو في ديالكم كاينين. كاينه لا باخاريتا حتى هي ماركه زوينه، فيها كاع الالوان كتقدروا تلقاوهم. وكتحتاجوا لي بانسو كاينين فيهم ارقام، كاين من الرقيق، كاين مويان، وكاين الكبار شويه، يعني هكا. وننصحكم تاخذوا هذا اللي الريش ديالو مجموع، هذا اللي تصلح للثوب من الاحسن. بالنسبه لهادو ديال لي بانسو كتاخذوا الرقيق، هذا لي موتيف اللي خاصهم لا فينيسيون بحال لي تري، شي حاجه رقيقه. وهادو الكبار كتحتاجوا بحال شي حاجه كبيره، يعني كبيره اللي تقدروا تصبغوا فيها على راحتكم. كاينين كبر من هادو. دونك نبداو على بركه الله. اول حاجه كتهزوا الثوب كتحطوه فوق البلاصه الملسه ديال كونتر بلاكي. كاينين الناس كيستعملوا المرمى، ما عمري جربتها بصراحه، ولكن المرمى تتخسر الثوب بحكم انك كتجبديه بزاف. دونك من الاحسن تفاداي المرمى. ديري سورتو الا كان الثوب اللي كيتجبد بحال ديال الخيط، فيسكوز ولا لو لان ولا شي حاجه تيبقى واحد البلاصه مجبده. دونك من الاحسن تديري كونتر بلاكي، كتحطي على الجهه الملسه، كتحطي بابي كاربون هو الاول باش كتطراسي لو موتيف. كاين اللي عندها مع الرسم راه تقدر ترسم لو موتيف ديالها كيما بغاتو هي وتطراسيه، يعني ما تحتاجش ان موتيف تيليشارجيه من الانترنت. كنسونطريو هاد لو موتيف،
كناخدو ستيلو كما كان. بالنسبه ليا انا دابا ما محتاجاش نلصق هاد لو موتيف مع الثوب، حيت الرشمه ما فيهاش بزاف ديال هذا لي ديتاي. كاين رشمات تيكونوا كبار شويه تيكونوا فيهم بزاف لي ديتاي لي تري وهذا، من الافضل تسكوتشيوهم مع الثوب والكونتر بلاكي باش كوم سا ما تحركش ليهم، ما تحركش ليكم الرشمه وتقدروا ترسموا على خاطركم. دونك كنبداو بسم الله على بركه الله، تنطراسيو كلشي هاد لي تري هادو اللي عندنا. هكا دونك كدوزو كاع على لي تري. حاولوا تبعوا لي تري اللي كاينين عندكم في الرشمه. اذا انا كملت لو تراساج ديال لو موتيف فوق، وهذا هو. دابا علاش قلت لكم كونتر بلاكي الجهه الملسه والجهه الحرشه؟ الجهه الملسه باش كتطراسيو تيسهل عليكم الطراساج بستيلو. الجهه الحرشه حيت هاد الجهه الحرشه غادي تشد الثوب، ما غاديش يبقى يزلق لكم، هكا كتسهلوا عليكم الخدمه. سينو كتشوفوا شي سيرفاس كما كانت وتلصقوا الثوب مع لا سيرفاس بالسكوتش. اذا بالنسبه لهاد التازرزيت انا اختاريت نلونها باربعه ديال الالوان: الاحمر، الخضر، الزرق والصفر. اختاريت هاد الصباغه اللي عندي ديال سو سوفت، هي بايتي تتخلي لي بايات، وتاع زرزيت رمز ديال الامازيغيه ورمز ديال المراه الامازيغيه. اذا نختار نديرو ليها الالوان ديال الامازيغيه ولا هاد الالوان. نبداو بسم الله على بركه الله. تناخدو صباغه، من الافضل ناخدوها مغلقه ديالها و تنحطو، نحاولوا ما امكن ما ندوزوش هاد لي طري لي طراسينا. ونسيت ما قلت لكم كيخصكم ديما ان طورشون حداكم، شي طرف ديال الثوب صغير باش كتقدروا تمسحوا الشيته ديالكم، وديما الشيته مسحوها هكا باش ما كتخسرش، باش تبقى تقدروا تستعملوها لمده اطول. هكا طراسيو لي طري ونصبغوا لداخل. هاد الصباغه على الثوب فيها كاينه قلت لكم بزاف ديال لي تكنيك، وما تبقاوش تحصروا روسكم بزاف على لي موتيف بحال لي فلور وسميتو. كاين دوطخ موتيف زوينين، والصباغه كل واحد ويديه. يعني انا نعلمكم لي باز، يعني الاسس ديال الصباغه، وكل وحده غادي دير يعني على حساب الميولات ديالها والذوق ديالها، لان الفن راه كل واحد والطريقه ديالو باش تيعبر على الفن ديالو. وهاد الصباغه ديال الثوب تقدروا تستعملوها لبزاف ديال الحاجات، تستعملوها جلال، قفاطان، حوايج ديال الدراري الصغار، لي تيشيرت، مخاد، بزاف يعني فيها بزاف ديال الاستعمالات. وبحر اذا تنبقاو نصبغو هكا
نحاولوا ما امكن ما نفوتوش دوك لي طري. هادي اختاريت لكم هاد الطريقه ساهله باش يلاه كتبدا تتولفوا على هاد الصباغه. اذا صديقاتي حنا كملنا هاد الرجمه، غادي نتسناوها حتى تنشف مزيان وندوزو نصلحوها، ندوزو على المصلوح باش تفيكسا فوق الثوب. وما تخافوش ان هاد الثوب هاد الصباغه غادي تحيد ملي اون فوا كتفيكسا بالمصلوح صافي كتبقى ما كتحيدش ما كتقشرش. اذا نتلاقاو باش نديرو المصلوح لهاد الرجمه. اذا حنا غادي نصلحو هاد الرجمه هادي، هي نشفات. غادي نديرو فوق منها، ما نصلحوش فوق منها ديريكت بالمصلوح، من الاحسن ديروا عليها ثوب اخر او تقلبوها كاريمون وتصلحوها من اللور. اذا انا عندي ثوب اخر نقدر نصلحها بهذا. خاص المصلوح ما يلقيش الصباغه، تخلوها شويه باش كتفيكسا. صديقاتي هذه هي النتيجه الاخيره ديال الرشمه اللي درنا اليوم تاع زيت. انا اختاريت باش نديرها بالالوان، نتوما تقدروا ديروها بلون واحد ماشي مشكل، يعني ديروا كل واحد والذوق ديالو. نتمنى انني نكون فتكم في هذه الحصه الاولى ديال الصباغه على الثوب، الاسس ديال الصباغه على الثوب. ما تبخلوش انكم تبارطاجيو هذا الفيديو اللي تعم الفائده. الى اللقاء وتحياتي.